انا غير انت مركب صاي غلط. وين صاير غلط؟ انت مركب دو على الجهر، ما تشوف؟ هو دايخ، انا ما ادري. يلا عادي، خلينا نعيد الفر. حياوي، شوف هذا الكلب اجد حلو. اي، كلش حلو. يا وش يقولون اشترى انا وياك كلاب، همين يحملنا وهم نتونس عليه. والله هلا، بس وين نحصل؟ يمي، انا ندلك من الزينات، امشي وراي وما نغرب. يلا مشينا. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا. خويا، ذن شلون اسعارهن؟ والله ذن الواحد على 100. ما به المجال؟ احسبهن لكم اثنيناتن ب225. والنعم منك خويا، ما قصرت، راح ناخذهن. خدمتك اخوي، اذا تريد اطيح لك بعد. لا لا، مشكور خويا، ما من خسرك بعد. تدللون حياتي. غير حسن البيت من الحرامية. هم صدق، يلا راح اروح ونخليه بالباب. روح، الله وياك. يلا قوموا، خل نروح، قومي. خليك هنا شوية واجيب لك اكل. هاي شنو؟ شنو هذا الصوت؟ كلب ليش ينبح؟ معقولة حرامي جانا؟ خل اقوم اشوفنا والله. ها ولك، هاي جاي تسوي هنا؟ يا منعول، ولك جاي تسوي؟ وشي لا على والديك يا ابو حياوي، والله اذا شفته بعد يمك الا بحنك، انا قلت لك ورايح. طيح الله حظك حياوي على هذا الكلب، كلب وفئست هذا. انا باكر الصبح احاكي حياوي اقول له يكض كلبه. هاي شنو؟ هم رجع صوت الكلب ينبح، بس لا، هالمرة حرامي. بعد كلب حياوي ما يجي هنا، هددته. خل اقوم اشوف انا. ها ولك، انت ما تتوب؟ كل ساعة وجايها؟ هاي السالفة ما تفيد، اروح الحياوي خلي كل كلبه. خير طاهر، شكو جايين من نص الليل؟ حياوي، اترجاك اترجاك، راح اقول لك بهاي السالفة وما اريد بعد تنعاد. خير، شكو؟ انا مستحي، شلون راح اقول لك؟ مستحي انا. غير تقول شكو؟ حياوي، هذا كلبه كل ساعة وجه يم الكلبة مالتي، والقاه يتغزل بيها، كضه لا كضه، موت موت. معقولة كلب ابن وادم ما يسويها؟ خاف كلبتك هي الصيحة. حياوي، احترم نفسك والزم حدودك، كلبت مربيها على ايدي وما تسوي هيك. هذا كلبك هو مستهتر، كل ساعة وجايني. ولك انت صديق رايح لها؟ طيح الله حظك طاهر، انا اسف واعتذر، هاي بعد ما تنعاد. اي، انا قلت لك بعد هاي السالفة ما يتها تنعاد، كضة ربطة زوجي، ما يصير كل ساعة وجايني بنص الليل. طاهر، تتدلل. ولك احسك مكيفة بجيته، انا لك الا ذبحك اذا شفته بعد. هاي شنو؟ بطنها شو منفوخة؟ معقولة هذا كلب حياوي سواها؟ إذا صدق إلا أقتلهم اثنيناتهم، أروح هلا وأتأكد. طاهر، قول. حياوي، الظاهر أنت وكلبك ما تستحون. صبح الصبح لقيت الكلبة مالتي بطنها منفوخة. ليش منفوخة بالله برأيك ليش؟ بطنها منفوخة وانا شو اللي غلط؟ خاف هذا كلبك الطايح الحظ مسوينها مكسورة. لا يا معود، قول غيرها، جوز غازات هاي. حياوي، يا غازات، بطنها شكبرها صارت. حياوي، لا تفوت، هاي غازات، جيب لها سفن وتروح. وشنو غازات؟ كان ما صار بكلبك غازات. ها؟ كلب فحل. شنو قصدك؟ ماكو شي ماكو شي، هي باكر بطنها تفيش. حياوي، انا رايح، بس اذا طلع غير شي ترى تتندم. روح روح، لا تخاف، ما انا غلط. ولك انت جايزها؟ طيح الله حظك، ولك صخمت وجهنا. ولك والله اذا طلعت مو غازات الا اذبحكم ثلاثتكم. هلا هلا، هاي جايبت له عشيرة. هسه والله وين طوتش عن هاي الوادم؟ ولك حياوي تضحك علي تقول غازات. انا لك يا حياوي لقد دقت طبول الحرب يا حياوي، جايك انا. اروح اقتل حياوي واجيك. ما كضيتك انا لك، عود شرديت اكمل من حياوي واجيك. حياوي. خير، شكو هاد؟ ولك حياوي تضحك علي تقول لي عندها غازات وجايبت لي عشيرة، هسه وين طلعت؟ اي بعد احسن بيحهم مستفاد. ولك ايش قالك علي وشنو تقصد؟ لا تخاف يا اخي، لا تخاف، نزوجهم ونطب من السالفة. ولك بعد ايش نزوجهم؟ هذا كلبك كسر عيني. هو شنو كسر عينك؟ هي كلبتك ما تقعد راحة، ليلية وصاحته. ولك كلبتي ما تقعد راحة؟ هاك هاي.